ነበር እና ብዙ ጊዜ ነው ደውሏል ትራምፕ እና እኔ ለእናንተ ለኢትዮጵያ አስቤ ነው እና በሚሳኤል በአውሮፕላን በተለያየ መንገድ ሊመቷችሁ ነው ያንን ለማስቀረት ነው እንደውለው አለ እና ዶክተር አብይ የሰጠው መልስ ከማን ሀገር መሪ ጋር እየተነጋገርክ እንደሆነ ታውቃለህ ወይ ነው ያለው። ከኢትዮጵያ መሪ ጋር እኮ እየተነጋገርኩ ያሉት ይምቱና እንታያያለን ያለው ማለት ነው። ኣብ ዓለም እቲ ዝሓይለ መራሒ ናይ ኣፍሪቃ أنت استارين عركي دونجي خاننا كو مستير زي تمنى بزاعة زي إرمياس لقى سخبوكم يمسبال كان بوغير كاتعليم كان إنه إرمياس دما قبل عليها شينو سي بلالو كل يحبولو زود زي قبلالو أنصار كاون تسلي فلو محجي خاب إيتيو سلسة بيتو سسان آني أو سيو تشجر زنبورها هولو يفولت إيه أب موبايل يالو زخعدن تغيرو خدر قوحيت بلنا نيركا زي تدر قوحو حانس أكالا عيو أتي سمع دما نسمع عيو إرمياس لقسي أنت سون وانو ناي ميدياتات فابريزو رومانو ناي إرتان إثيوبيان حدا يبهلنا حدا يبعل بالعنا حدا يجارمانا بتحقل دمو بتدم حبة عقمو بناي أنجوا ومناس حرامز دماغ قمقمو بمن زي تغنعقو بمن زي تغعبو أنت زي قسعود مسب مستقبو درون عركي زاوينو حدا ديجيتال متسون نهو حدينو اسكبلو أبتناي عصبات منقا خندبدبينا خم حسون بدراقا هيا يسلف مسار مسمارتيلو نتقول بنقادم زقرف من قالو تقابل شيرن لايكن كومنت دما قبرتك الكاتخل نخد غاناو دنك صحفي اي كوي ارما ابتا The Beautiful Ones Are Not Yet Born تبل مصحفو نمسلي افريقيا بحفش نزم كورابت مراحتني افريقيا دما تذكر بحوس كيس تادي ناي غانايو كغلص فتينو اب ኢትዮጵያውን በብዝሒ በአምሓርኛ ብዙሕ ግዜ ተተርጉማ ቆንጆዎቹ ገና አልተወለዱም ብዝብል ተተርጉማ ነራ እረ ሓንቲ ሽማግለ ሰበይቲሲ ብገርሃ ለኛ ለድሃ የሚሆን መንግስት ገና አልተወለደም እረ አልተረገዘም ክትብል በመስቁርቋር ክትዛረብ መስማዕኳ ልግቢለ ሕልኽ ንኣምሳኸ ዕልል ሕሹኽ ክብል ጀሚረ ነረ እንታይ ዝኣመሰለ ድንቅ ይገላልጽ አይዚ በጃኽን ካበ የምጽኽኖ ዝቃል እዚ ለክዕለም ፈቲነ ጋብቲ ኣብተኻቢና ዝርከብን ግብዛ ቢለ ብዙሕ ዕሊለ ምስአን ከም ዝነበርኩ ቅድሚ ሕጂ ገሊጸልኩም ነረት ኣመስጊና ተመሳጊና ይዕሊልና ድማ ምሳኣ ተፈላሊና ነርና ሕጂ ናብቲ ቁም ነገርና ክንከይድ እሞ ናብቲ ቀንዲ ብዛዕባ ክንኣቱን ተቆይና እቲ ናይ ሚድያ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ኢልና ንገልጾ ዘለና ኤርሚያስ ለገሰ ማለት እቶም ኣምሓውሪዮም ከምኡ ኢሎም ዝገልጾ ኤርሚያስ ለገሰ ብዕሱብነትን ማልያ ብምቅያርን ሰብ ዘስካሕክሐ ካብ ትካል ናብ ትካል ተካል ብዝኾነ መጋብሩ ክዛወር ዝውዕል ምዃኑ ክገልጽዎ ንሰምዕ ኣለና ንእረ መገደይ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ እናኾለልኩም ከለኹ እዚ ዕሱብ ኣክቲቪስት ጎፍ ኢልኒ አብይ አሕመድ ኣብ ዓለም ካብ ዘለው ሓያላት መራሕቲ መበል 11 ተሰሪዑ እንልኩም ሓደ አብይ ተመራማሪ ዝጻሓፎ መጽሓፍ ይናበለ ነቲ መጽሓፍ እናርአየ አብይ መበል 11 ሓያል መራሒ ምዃኑ ንህዝቢ ከጓሳጉስ ፈቲኑ በኋላ አዘራርባቲ ጻሓፈ እንታይ ተመርኪሱ ጽሒፉ ብዘይ የገድስ ንባዕሉ እዚ ሓሸማ ዝኾነ አክቲቪስት ሲ ንአብይ አሕመድ መበል 11 ደስረዑስ እንታይ ዓበይቲ ረቋሒታት ይኻሪ ኻይልካ እንድሕር ሓቲትካዮስ ናይ ሊደርሺፕ ኳሊቲስ እንታይ ይኻሪ ይኻሉ ኣብቲ ኢምፓክት ናይ ህዝቢ እንታይ ይገሩ እዚ ሁሉ ወግሕ ሓድሕት ትሕመስ እሞ ክንማን በአሜሪካ ክማንሲ በአሜሪካ ካብተን ኣብ ዓለም ዘሎ ናይ ግጭት ዞባ ኢሉ በመሰለ ናይ ሕሰምን ናይ ውግሕ ሓድሕድን ገይሩ ናይ ርምስተ ሃገር ገይሩ ከቕርዋ ዝተሰምዓሉ ግዜ ነዚ ሰብዝስ በናይ መለክዒው ናብ 11 ናይ ሓያላት መራሕቲ ሃገራት ከስርዖ ዝኽእል ኢልካ ሓቲትካዮ ገዛዕ ክንደይ ከብዳም ንኽብዱ ሓደር ምዃኑ ጥራይ ዘመልክት ኣብ ዝሓለፈ ሰሙናት ብጻይ ትራምፕ ወዲ ኣብስቴን ዓርከይ ምስ ኤልሲሲ ኣብ ዝተራኸበሉ ግዜ ንአብይ ከም ዘይፈልጦን ግና በኣሽሙር ድዩ
بحقو بزي تردعنا هي سترونج ما نيفولت أني قوم كلون زبول سوات الله نقداي أباي دما كنفوتحو إنا قبل مسقلت تاح أتحج دما أوروماي دك أسيلن ترامب أن عبي أدنيقو سترونج مان إلوان نابولو تم حشماتات ويكا بيغس بارتي كسعومنا ميلا بزح تجاني غنيرا بفلاي ناي ترامب كنت ودسسي دحرتي فودكاتشو نعبي كان بقع مراحي أي أمدلوني سيلي has to prove إلو جنا خراجز على تبقعاتي إلو مسنا شو أبي بتعمي تقطعون نتقلوا خمس نبرن كسع كي رأين السبزي إلو كم تزاربي خابتي وش تزفلت وتقالي نيرو نفودكاتشو كاتوسع الشكور وزايد كونتاتي نيرو خم بهاليكار نزي نارسيس سايكوبات أبي جنا ترامب انقع كم حيال مراحي فلت أنبر أبا يكون إثيوبيا بعبان ناتكم يا قبل زس أقومو أيكونن نا إرماس لقس دما أبز سالستي حادة تمراماري أب مصحفو خاب زس فورا إلو كعتنا الناس فتنا أبناء عالم كابزلو حيالات مراحتي نبل عسر تحادة تسريع له قبل عسبي قدمنو كنساسة سمعناهم ناي وردت نسحا زي بلو فترة إتان ترامب أبي حيال مخانو زنقورو ناتانياهو مخانو بقليل زقمتي مغنياتو ناتانياهو أبتي فلما عمر سلطان نايزي أبيتشو وي دكتور مايت ألماي أب تل أفيف تراخيبهم تزاررولو سو لقى حمزة ترامب زبلا سترونج ليدر قليلو كلا اليوم استي هزبو ترائيدون تسمعين نيرو أفريقيا خساع حجي هزبو زقلقل مالت كاب هرفان سلطان وسلطان كساب مقمجهم سبا زطابق مس ومبر تطابقهم نتهزبي اي غدفو ننبسم اي غدفو بزي لمعات بزي ادمعنت وربلاوي ناي مافيا سرحمن زي تكبر ناي حسوت مبصحاتهم هاجرن هزبن تكالن عاديلهم تقمطوا اب سلطان مچمتم زبز عمرات افريقيا ببزح نري مالنا لأنه كل دما أمسولنت تعبيت بدعن كتر سسعن كانن بارباراونتن دحرتن زملاليهم تكال ورشو ميلكا تفنفنو من تسيانو مراحتينا نعزب زلنا نايز حالفو إلكا ممهار خوني غيري لهم نتيزة حالفة باترنو انكريو عيتراين زيوم كدام زموتو قبرت رايز طرفهم مراحتي كم مراحة عالم إلكا هبز حيولو إلكا خسر عمسي يترف زي الكاز تكاس مراحيون أبز أفريقيا يلن بزيكا بتناي وردت ممزانيتات مالت في حدا زرعي له ساتهم كا أتوت كوسيل كان حديد كاسون كان بقعة مراحتي زرعي أيكونن أبي أبتاريخ إثيوبيا أتي زدون قرى زدحارة نجزاء هزبو بالجملة أرجيفو ناي جنة معرك زعدل حيل أيرو دمان هزبو شفتشفو زنية زشلمن أبجزي أبي إثيوبيا ناي ترايز ترفت فازال ستيت سقال زي فازال ستيت يلوز قلت أب سالسي نتيم فازال ستيت مالت حدث قعتنيا كدامي لولاو نوتو زدف حساس حجر مالت ملو بملو أب قعتنيا نايتي زمولون زوزون تكالات ناي عالم ويكا هاجرات زي يدو زحابة سرعات مالتي زي فازال ستيت يلوز قلت أدما زي ناي سياية تنتان زنبرا جناي أفريقيا ناي سينير تنتن تمرامارم كوينو دسرح زولو كاميرون هودسن زقلوص أوي زي وردتنيا هاجر زمرح زلو عبيد ما انتاي سلز قبريو أما بالعسرت حدا كاب حيالات مرحة عالم تواهيلو زقلس إلكا اندحر عاتيتا زقرم قرم بيتي أما بالعريف كاتو ليلن في كاتين هزبو بزلع على السرح زلو تواهيلو بصفحات زربولو ناي بوركينا فاسو مراحي تراوري إبراهيم تراوري بتاعمي زمسكن بتاعم مسرتاو زقنا لو تتات يمتصن يسرحني يلفعن كم زلو نهزب تباحيلو زوفرو زلو وفرتات كله أفريقيا زمسكرو ليو زدما لك أب جبري كمتي أكشن بارتي ناي سنغافورة بمولو أبتو وانتين هزبي انتهي اليوم منبر انساتات ناي هزبي منبر انساتات سرقيا عبيت ود فابريكاتات كمون هزبي مقوع عازيا زقل قلولو أب ورن كنتونتن زي كونه سريحو بجبري زري ناي جبر سب براغماتيك كمسي أبيتشو بقدامي أبزيت فولتو بادو حنقولا ويشكنا ديماغوغ براغماتيك نابد زار نسي بعلو ديماغوغ أبي
براغماتيك تكون كاني بقبري نتهزبي زديو أبي براغماتيك نيرتو تكون بعرو سلطان مقدفني مخنياتو هزبي أبي كالقسي زديو مخنياتو نوعو زخون مراحون زي كونه خاب مجمريا خقول سألو سنيو الزون نابي كم زخيز أبي إبراهيم ترافورون كنا نتي بوليتيكاوي مسايو تحجي الجوخاني كامس شادن كجيجنا مسؤول كمبزحتم مراحتي إيجوا سفينهم نابسيت أنا نيمز غيرو أم فوتو نابي كخيرو قصير كازرأي جن سجى حجي أبزر يوزلو صراحة تصفى زبي ساحجي جنا بتن أبسط أن حلن قربات جزء بزح استراتيجي كوزقنا لو تتات أب هزبو زر السنبرات أم بيرو يو سرح زلو تصفى أن قبر كما خصنا عتاتي ناي أيكوي أرما توم بولصات مراحتي زاغيت ايتولن زبلناسي ابتنسي كرئ جميرلو انت زي قلعو كنتم بوانو زقلعو شماغل قلعو إلكا زغلصيو فيلد مارشال دايركتور مكتال كاكاي وي كاكيستوكراسياو سرعات يتنات ቁጥር 1 ፑቲን ቁጥር 2 ኤርዶጋን ቁጥር 3 የቻይናው ፕሬዝዳንት ነው ቁጥር 4 ሞዲ ነው ቁጥር 7 ዶናልድ ትራምፕ ነው ቁጥር 11 ልናገር አብይ አህመድ በዓለም ላይ ካሉ በዚህ ሰው የጥናት ካሉት ስትሮንግ ማኖች 11ኛው ስትሮንግ ማን ያላቸው ከነ ኤርዶጋን ከነ ፑቲን ከነ ጃቪን ከነ ሙዲ ከነ ትራምፕ ውስጥ 11ኛው አብይ አህመድ ሶ አንድ ቻፕተር ሙሉ ስትሮንግ ማኖች 11 ናቸው ይላል የዚህ ሰው የጥናት ቁጥር 1 ፑቲን ነው ቁጥር 2 ኤርዶጋን ነው ቁጥር 3 የቻይናው ፕሬዝዳንት ነው ቁጥር 4 ሞዲ ነው ቁጥር 7 ዶናልድ ትራምፕ ነው ቁጥር 11 ልናገር አብይ አህመድ